من 20 سنة بيتوقف الوزير السابق شاهي برسوميان. شاهي برسوميان كان وزير بكذا حكومات بعد 92، وخاصة كان وزير الصناعة والبترول بحكومة رفيق الحريري بين 96 و 98. كم شهر بعد انتخاب إميل لحود وتأليف حكومة برئاسة سليم الحوس، بيتدخل القضاء بكذا ملف فساد وهدر أموال صاروا بولاية ريس الحراوي. توهم شاهي برسوميان بهدر أموال الدولة بصفقة بيع رواسب نفطية. بآذار 99 بيحتجزوا وبيرجع بيتوقفوا الوزير برسوميان ومعه مدير عام الوزارة السابق نيكولا نصر ومدير معمل تكرير الزهراني خليل إمبريس وغيره. بنفس الوقت محكمة التمييز أعلنت أنه لو برسوميان كان وزير بوقتها ما عنده حصانة ومحكمة عادية فيها تلحقه وتحكمه. بعد سنة بشباط 2000 بيدفع برسوميان كفالة $2 لإخلاء سبيله من رومية وإن كان موقف وناطر المحاكمة. بقانون الأول 2002 بعد سنتين محكمة جناية بيروت تعتبر حالها مش مختصة بهيك ملف، لأنه حسب المادة 71 من الدستور برسوميان كان وزير بوقتها ولازم يحاكم الوزير المتهم أمام مجلس أعلى. تشرين الثاني 2003 بعد سنة بياخد مجلس النواب قرار فتح إجراءات قضائية بلجنة نيابية ضد برسوميان، وبالنهاية حسب المادة 70 تمت تبرئة برسوميان ب 16 آب 2005. كمان بال 99 تمت ملاحقة الوزير الدولي للشؤون المالية فؤاد السنيورة والنائب حبيب حكيم بملف معمل بوش حمود للنفايات. توهم حكيم بهدر أموال الدولة وقتها كان رئيس اتحاد بلديات المتن بال 93، واتهم سنيورة لأنه دفع ديون الاتحاد. وقفت ملاحقة السنيورة من القضاء العادي لأنه رجع وزير بحكومة الحريري بال 2000. ب 2003 بيبرئ مجلس النواب فؤاد سنيورة. بالنسبة للحبيب حسب المادة 40 تنرفع الحصانة عنه ب7 كانون الأول 99، بيتوقف بشباط 2000 بس بينفرج عنه من وراء أوضاعه الصحية ومش مبين في حكم من وقتها. إحدى الملفات المهمة كمان هو ملف الوزير السابق علي عبد الله وزير الزراعة بحكومة الحريري بال 2000 يلي توهم باختلاس الأموال ب 2003. محكمة التمييز أعلنت أنه محكمة عادية فيها تحكمه وتوقف بقانون الأول 2003 ورجع تم إخلاء سبيله بتموز 2004 ومش مبين في حكم من وقتها. في غير ملفات انحكى عنهم كمان مثل النايب يحيى شمس اللي توقف بال 94 بتهمة تجارة مخدرات وانحكم بال 96 بس رجع ظهر من الحبس بعفو عام بال 97 وبعده بيترشح لهلا على الانتخابات. من الاستقلال لهلا انرفعت الحصانة 4 مرات على النواب وتقدم كذا إخبار قدام القضاء، صار في كذا ملاحقة قضائية ضد وزراء ونواب سابقين وحاليين. هول السوابق القضائية بيخلونا نحكم حكامنا اليوم؟ إذا بتحبوا تعرفوا أكثر عن موضوع الفيديو اليوم وإذا عندكم أي سؤال فيكم تشوفوا المراجع اللي مع الفيديو أو تبعتوا لي رسالة على فيسبوك، يوتيوب أو إنستغرام.